عمرك استخدمتي وصفة من أول أو تاني مرة استعمال تلاقي شعرك بقى كثيف جدا والتساقط قل تماما وبدأ شعرك يطول في أول أسبوع استخدام؟ يبقى أنتي لسه مستعملتيش الوصفة دي. ما تنسيش اللايك واكتبي لي تحت في الكومنتات أي كومنت، اكتبي لي بتتابعيني من أنه دولة، وما تنسيش طبعا تعملي اشتراك في القناة. اول مكون عندنا هنستخدمه يا بنات، وده مكون حرفيا غني عن التعريف، اللي هو ايه بقى؟ اللي هو الشاي الاخضر. كتير منكم جدا مش عارف ان هو بيتم استعماله للشعر. الشاي عامه يا بنات ومشتقات الشاي ممتازه جدا، يعني مش الشاي الاخضر بس، كمان الشاي الاحمر. فانتي لو مش عندك شاي اخضر تقدري تستعملي ليه بديل شاي الاحمر. تستخدمي معلقه كبيره من الشاي الاحمر او الاخضر. تمام، يا ده يا ده. عايزه اقول لك ساعات ان انا بستخدم اصلا معلقه من ده وساعات معلقه من ده في نفس الوصفه وفي نفس الوقت. الاتنين بجد ممتازين جدا لإطالة الشعر وتكثيفه وتطويله. المكون التاني بقى وهو هيكون الحلبة. حلبة هتحطي معلقة صغنونة جدا عشان ريحتها ما تبانش، لكن فوائدها في الوصفة بتبقى ممتازة. هنا بقى انت لو اخده بالك انا حاطه مكون ممتاز جدا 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 في تطويل الشعر وتكثيفه وفي علاج كل مشاكل الشعر. ايه بقى المكون ده برضو مكون غني عن التعريف وممتاز، اللي هو المحلب ده يا بنات بجد ممتاز جدا جدا في اعاده تطويل الشعر وتكثيفه. ولو انت كمان عندك مشاكل في الشعر فهو هيعالجه. ليه بقى؟ بيطول الشعر جدا، بيعمل على تكثيفه، علاج القشرة، وبينظف فروة الشعر. وعلى فكرة طول الشعر اللي بيبقى فيه بعد المحلب ده بيبقى بنات فعلا خرافي ما شاء الله. اللي بيستعمل المحلب ده كتير هم الخلايجة والسعوديات حبايبنا طبعا، بيستخدموا المحلب في وصفاتهم. وانا عرفت المحلب اصلا من الوصفات بتاعتهم الممتازة، فجربتها من فترة من حوالي سنتين وكانت فعلا نتيجة ممتازة جدا. فبقيت كل ما فترة كده استخدم تاني المكون ده. حطيت معلقة كبيرة من الروزماري، وعليهم معلقة كبيرة من الحبة السوداء أو السانوج، وعليهم معلقة صغيرة كده من القرنفل. المكونات دي كلها مع بعض رهيبة جدا جدا في إطالة الشعر، تطويله وتكثيفه، وممتاز. هنا بقى أنا استخدمت اللي هو البابونج. ليه بقى؟ عشان احنا في أول الوصفة عملنا الحلبة. الحلبة ريحتها مش هتبقى قوية خالص في الوصفة، لكن في منكم ما بيحبش ريحتها، وبحس كده ان انتوا لما بتشوفوها بتتقفلوا من الوصفة. بس يا جماعة هي نتائجها ممتازة، ما ينفعش برضو ان انتوا تتجاهلوها في الوصفات بتاعتكم. فانا استخدمت هنا معلقتين من البابونج. البابونج يعتبر عشبة عطرية بيعالج اي روايح كريهة في الوصفة. هنا بقى استخدمت اخر مكون وهو يعني سيد الوصفة دي. ازاي بقى؟ هو بطل الوصفة النهاردة اللي هو السدر. لكن طبعا اهم حاجة تستخدمي سدر ما فيهوش اي شوائب، ما فيهوش اي الحاجات اللي هي الشوائب العادية دي، اللي هي زي مثلا بيكون فيه الاغصان كده، بيكون فيه احيانا كده حاجات جامدة ممكن تنشف وتلزق في الشعر، فبلاش. استخدمي السدر النضيف. جيبي من عند العطار صدر نضيف، خليه يطحن الصدر قدامك، او يعني شوفي كده الصدر قدامك قدام عينيكي وشميه وشوفي شكله كده. لازم يكون ناعم وكويس جدا ومفيهوش اي شوائب. وعلى فكره في صفحات كتير جدا جدا ما شاء الله بيع الصدر، تقدروا برضه انتوا تطلبوا من عندها وتكونوا واثقين انتوا بتطلبوه منين. طبعا بحط هنا حوالي كوبايتين من الميه الكبار. ميه يا بنات بجد، يعني الوصفه دي بجد بتبقى الميه بتاعتها تونر رائع. هغليه. طيب انا هغليه قد ايه؟ هغليه لمده 20 دقيقه وتغطي عليه. انا هنا كنت بصور لك فما غطيتش، لكن تغطي على الوصفه دي. حرفيا يا بنات ممتازه جدا. بسيبها بقى انها تبرد، وبسيبها انها كده تتعتق كده في بعض كام ساعه، ممكن ساعتين، تبرد خالص عشان ابدا ان انا استعملها على طول. وطبعا تصفي الوصفه كويس جدا عشان لما تيجي تستعمليها انت هتستعمليها كتونر، فمش عايزه اي شوائب يعني تلزق في فروه شعرك، فبالتالي بتصفيها كويس جدا. بعد ما بتصفيها كويس جدا بقى، شايفه القوام؟ تحسيه شويه قوام لزج. هل القوام اللزج ده هيضايقك؟ لا نهائي، بالعكس ده هينعم شعرك جدا. يعني مش هيعمل الجفاف اللي بتعمله الاعشاب في الشعر في العادي، لان احنا حطينا الصدر. طيب دلوقتي بقى شايفه القوام زي ما قلت لك تونر لزج شويه عشان الصدر سبحان الله ليه قوام لزج كلنا عارفينه. الناس محبه ماسك الصدر عارفين كويس قوي القوام ده. تمام. ببدأ ان انا بقى بحفظه في برطمان كبير عندي، او يعني اي حاجة فيها غطا بحفظه، بحطه في التلاجة، وكل يوم بستخدمه يا قبل النوم يا الصبح بدري على فروة الشعر.
وبدون غسل، ممكن يومين 3 كده تغسليه وتجددي الوصفه تاني. انا بستخدمه بصراحه كل يوم، ممتاز جدا، وبيعالج التقصف، الهيشان، تطويل، تكثيف. داخلين كمان على عيد، فعايزين وصفه تكون ممتازه كده ومفيده لينا، فاستخدموا الوصفه دي بجد، هتدعولي ناجحه ومجربه ومضمونه. بس كده، اكتبوا لي تحت في الكومنتات بتتابعيني من انه دوله، واتمنى ان شاء الله ان الوصفه دي تكون عجبتك. طبعا لو عايزه باقي الوصفات للعيد، هتلاقي وصفات كتير قوي ما شاء الله لكل حاجه موجوده عندك على الصفحه، ادخلي عليها، وما تنسيش تعملي لايك، الاشتراك في القناه.